ازيكم يا صحابي النهارده؟ يا رب تكونوا بخير. قبل ما نبدأ حلقتنا واوريكم هنعمل ايه مع الساحرة الشريرة، ياريت كلنا ندوس على اللايك، واللي مفعلش الجرس يفعله، وكمان نشير الفيديو عشان يوصل لنا كل جديد. وعايزين نشكر صديقتنا كارما لانها جاوبت على سؤال الحلقة اللي فاتت. يلا بينا يا صحابي نشوفوا هنعمل ايه مع الساحرة الشريرة النهارده. يلا بينا يا مرجانة، والساحرة الشريرة نايمة. يلا بينا نسحبه ونمشوا بالراحة عشان ما تحسش بينا. بس هنروحوا على فين واحنا مش عارفين الطريق؟ ما تقلقيش، هنمشوا بالراحة واكيد هنروحوا اي حتة احسن من هي تقوم وتلاقينا. تيجي ننزلوا المية هنا، تعالي ننزلوا البحر هنا ونشوفوا هنعملوا ايه. يلا بينا. الحمد لله سمكة البحر قدرنا نهرب منها. ايوه الحمد لله، بس لازم نلحق نهرب بسرعة. يا ترى هنروحوا فين ونمشي منين؟ ايوه لحسن ممكن تصحى من النوم وتيجي ورانا وتأذينا. طب هنعمل ايه دلوقتي؟ هنحاول ان احنا نمشي وندور على مكان نكونوا عارفينه او نسأل اي حد ممكن يدلنا. ايوه يا مرجانة، نسأل على اي حد ممكن يدلنا فعلا. طب يلا بينا نشوفوا هنعمل ايه. انا خايفة جدا، بسرعة قبل ما تيجي. يلا بينا. متأكد يا شارك ان انت عارف الطريق؟ ايوه انا عارف الطريق، هي قريبة من هنا فعلا. طب يلا بينا نمشي كده. ايوه يلا بينا نمشي، ان شاء الله هنروح البيت ونلاقيها لسه ما جاتش جنبهم. ايه ده ايه ده؟ بصي لقيت ايه ده؟ شارك حبيبي، مرجانة سمكة البحر. كده يا سمكة البحر حبيبتي، عملت فيكي ايه؟ يا ماما ما تعرفيش، هي ضحكت علينا وعملت نفسها شريرة وعملت نفسها طيبة، وبعد كده لقيناها شريرة وقالت لنا تعالوا ما تخافوش انا هخبيكم من الساحرة الشريرة. مش انا قلتلك يا سمكة البحر ما تسمعيش كلام حد ولا تروحي مع حد ما تعرفوش؟ انا اسفة يا ماما، انا اتعلمت الدرس، انا لا يمكن اعمل كده مرة تانية. كده برضو يا ولاد، انا مش منبهكم وقايل لكم اوعوا تكلموا حد ما تعرفوش؟ والله يا شركة ما كنا نقصد. معاكي حق يا ماما، احنا كان ممكن نموت النهاردة بس ربنا سترها معانا. احنا غلطنا يا ماما، غلطنا غلط كبير ومش هنعمل كده تاني. اهم حاجة تكونوا اتعلمتوا من الدرس وما تكونوش هتعملوا كده تاني، وما تروحوش مع حد غريب ما تعرفوش. ايوه يا ولاد كده غلط، واهم حاجة ما نكلموش حد ولا نروح مع حد طالما ما استأذناش ماما. سامعين ولا مش سامعين؟ ايوه سامعين، معاكوا حق كلكم، احنا فعلا غلطانين وعمرنا ما هنعمل كده تاني، وفعلا اتعلمنا الدرس، والمفروض ان احنا نسمع كلام ماما وما نكلمش اي حد ما نعرفوش. وانتوا كمان يا صحابي اوعوا تكلموا اي حد انتوا متعرفوش، ولا تكلموا حد في الشارع غير بابا وماما واخواتنا. اي حد تاني ما ينفعش نكلمه. وانا مبسوطه منكم يا صحابي عشان انتوا استفدتوا كلكم من الدرس. يا ريت يا صحابي ما تنسوش تعملوا لايك. باي باي.